يساعدك. ليش مخلي فردات؟ والله اخي كانت السيارة طابقه وجيت طلعت بيها. هسه وين انت؟ والله طلعت بيها. هسه وين انت، بالشارع لو؟ اي والله بالشارع. اي فردات يا عيني، تعرف ممنوع لو لا؟ اي والله اعرف. ليش تخليها يا عيني؟ والله كانت السيارة طابقه. فلوسك زايدة تريد تغرمك 200,000؟ لا لو سيارتك ما محتاجه نحجز 10 ايام. لا والله بالشمس وهذا يقفع عن شوي البطاين الله يشهد. هسه وين اكو شمس؟ دنيا ليل يا صديقي يا والله طلعت. هسه الحجة مالتك انه بالشمس هسه دنيا ليل، الحجة الثانية مالتك انه انت كنت مخليها بالباب، انت هسه حاليا بالشارع. المفروض من تفتح، انا ما عندي مشكلة. طلعت مستعجل الله يشهد. تغطيها بشادر، تخلي برده، ما عندي مشكلة، بينما تطلع للشارع تتحاسب. بالاجازة والسنويه. افتح البردات احمد، فوضى احمد افتح البردات. هذا انت تعرض نفسك لمساءله قانونية خالي بلاش. الله يساعدك. شلونك؟ السيارة لك؟ اي والله. ليش موقفها؟ هاي ثاني والله نص الشارع، دقيقة، نص الشارع قدامك استداره لو لا؟ شوف شلون جاي يستدار بصعوبة. شنو الصحيح فيه؟ شو اسوي بالصحيح يعني؟ تعرف غلطان؟ غلطان. سايق ثاني نص الشارع ومقابل الاستداره؟ صحيح. تتعدى على حقوق العالم انت يابا، تدري لو لا؟ والله بس تاخذ الاكل واروح. تاكل اكل، وقفها قدام. لا مو اكل، سفري بس اخذه واروح. حبيبي وقفها قدام بالفرع، يعني انت لو قدام باب المطعم لو ما توقف ما يصير هالشكل يا صديقي. صح. ما يصير يا عيني. اعطيني اجازه والسنويه، يلا. الله يساعدك. شلونك؟ نزل الجامه. وين البرده مالتك؟ هاي كانت اكو برده هنا. ليش مظللها؟ اعطيني اجازه. ليش مظللها؟ والله سيدي ليش مخلي بردات؟ ها؟ انا غلطان. وين هسه وين اكو شمس يا عيني؟ والله سيدي الصبح يعني بالشمس على مود. هسه انت بالشارع لو لا؟ بالشارع. يعني مخالفتك انت سايق تاكسي، انت على باب الله. تشتغل تاكسي مو؟ على باب الله، ليش هالمخالفه هذه؟ والله سيدي احنا من الشمس نخلي. ادري يا اخي من الشمس، هي ممنوعة يا عيني. صحيح. يعني هسه الناس كلها. انا غلطان سيدي. انت غلطان، انت تعرف بها ممنوع لو لا؟ ممنوع. خلي بردات اطراف السيارة، يرحم والديك ما يصير هالشكل. السلام عليكم. السلام عليكم. ليش موقف سيارتك براس الفرع اولا، ثانيا مخلي بردات للسيارة؟ والله العظيم يعني شارع كان مزوج، يسوون تبليط جديد. هذا تبليط الناس جاية تروح. هسه فتحوا. انا هنا عندي محل. اسالك سؤال، اذا اريد اطب للفرع شلون؟ ذيك السيارة موقفها اصولي، انت واقف هنا تعرف شلون؟ شارع الطريق لو لا؟ شارع مسدود، صاد الطريق صحيح وياك. هسه انا بيتي هنا اريد اطب جوا، شلون اطب جوا؟ ما يصير. انا جيت ظهر، انا محلي هنا. دقيقة. هاي عوف هذا المخالفة الاولى، البردات والتظليل ما تعرف ممنوع؟ والله العظيم ما اعرف. ما تعرف؟ لا. شلون ما تعرف؟ هاي غرامته 200,000 دينار وتنحجز السيارة. يعني انت تسوق ما يصير يعني. والله ما اسوق، انا موقف هنا على مود الشمس والله. ادري بك يعني ما يصير، على كل انت تتحاسب. الله يساعدك. ساعدك سيدي. هاي السيارة لك؟ اي نعم سيدي. واقف side ثاني. صحيح سيدي. ومخلي بردات. صحيح. ليش؟ سيدي. هو شارع ايش عرضه؟ يلا. صغير. شوف هاي السيارة هاي تشالنجر مو؟ هاي تشالنجر. تشالنجر واقفة ماخذة شوية من الشارع. وانت ماخذ شوية ثاني، بقى ايش قد من الشارع؟ نص الشارع. صحيح. يعني انت بسبب زخم لو لا؟ اي بسبب ارباك بالشارع. نعم. لو لا؟ نعم. اي وليش؟ صحيح سيدي. وزين هاي البردات شنو؟ سيدي السيارة انا على مود عندي شقيقه. الشقيقة المفروض لا تسوق اصلا. عندي شقيقه نصفيه. اعطيني الاجازة والسنويه، افتح البردات، تعال احمد افتح البردات. يلا فوضى احمد. شفتنا من رصدنا لهاي المخالفة للسيارة الالنترا، انت هم قمت تفتح البردات. لا والله سيدي توني طلعت من البيت. ها اي ادري شفتنا. طلعت اخذ، شفت الدورية، اخذ خبز، الله شاد اخذ خبز وارجع. ما يخالف، ليش مخلي بردات؟ والله على مود الشمس. يا الشمس هسه وين اكو شمس؟ والله ما سبحان الله سيدي يا عزيزي. والله العظيم ليش تعرض نفسك لمساءله قانونية؟ والله العظيم سيدي فلوسك زايدة 200,000. والله حتى الراتب سيارتك اذا زايد حتى نحجز يمنا فد 10 ايام. الله شاد سيدي، الله شاد سيدي، تونا من البيت طلع سيدي. تؤمرني. تعرف ممنوع لو لا؟ اعرف. ليش تخليه يعني؟ والله سيدي اقول لك من البيت رحت حتى لو تطلع هسه انت بالشارع يا صديقي. هذا بيتك. اي ادري بيتك، هذا بيتك. شوف انت هسه بالشارع لو لا؟ انتهى. صحيح سيدي. فتحتوا بردات شوف. يلا اتلفهن البردات، اسحب الثانوية من عنده. اسحب الثانوية، انت الثانوية. اذا المصور يشوف لي داخل ذيك الحالة منك اكو سيارة مخالفة في وضع عمار استدار عليه. السلام عليكم. الله يساعدك. شلونك؟ شلون صحتك؟ شنو هالحمل هذا؟ والله حمل انشائي. انت وين اهلك؟ كركوك؟ كركوك. ادري ايش دعوه هيك حمل؟ ايش قد والله ارتفاع الحمل مالتك؟ تقريبا 3 امتار. زين، هسه اذا اسالك انا تقول لي انا رابطه تمام. إيه. انت وين تاخذ هذا الدرب؟ وين تاخذه يعني؟ هذا داخل محافظة، خارج المحافظة؟ داخل المحافظة يم راس دوميس. وين تاخذه؟ اخذه على البيت. اي. وباشر اطلع بيه على الحويجه ان شاء الله. يعني تاخذه للبيت؟ اي. ثاني يوم؟ على الحويجه. الحويجه يعني طريق خارجي. اي طريق خارجي. زين هذا الحمل الطريق الخارجي لا سامح الله وقعت وحده من هذين العرباين. السيارة اللي وراك شو يصير بيه؟ يتأذى. تمام؟ صح. زين انت هذا الحمل تعرفه ممنوع لو لا؟ صحيح اعرفه ممنوع. زين ليش تحمل بهالشكل هذا؟ والله المفروض من عندك انت تعرف هذا الحمل ممنوع؟ صح. ما يصير تحمل الحمل القانوني. هسه انت عندك حتى يعني الحمل القانوني لازم يكون مع صح مستوى المستوى وتغطيه. انت لا، انت عبرت المستوى وما مغطي وما شاء الله. شوف بس مو مثل العربانه هاي تكون حديد، من توقع السائق يرتبك وين يروح، لو يروح يمين لو يروح يسار، وين يفقد السيطرة راح تنقلب السيارة مالته، لو يضرب سيارة اخرى يسبب حادث مروري، وانت تصير سبب اساسي في حادث مروري. صحيح. من الاجازة والسنويه.